اللهم لا تحرمنا في هذه العشر من ليلة القدر، فاكتب لنا فيها عبادة ألف شهر. رب أدعوك وأرجوك حتى يقول الله يا ملائكة اقض حاجة عبد الليلة، فقد غلب يقينه قدري. اللهم اجعل الليلة ساترة للعيوب وباحية للذنوب ومفرجة للكروب وجابرة للقلوب. اللهم اكتب لنا في هذه العشر رحمة وغفرانا، وزدنا من البركات.